قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا قيموا صفوفكم واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر الله أكبر ما تنزلي من على سلم الكهرباء. مرودية فين مرودية؟ هلا انا دخلت يمين واحد طبعا انا دخلت
قلوبنا ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله سبحان اللہ اعتراف کا منظر ہے کیا خوبصورت منظر ما شاء اللہ سبحان اللہ Savaş halinde